ماشي الحال. لك شو كتار؟ مات. يا مامي. في شي بتشوفي؟ الو قصي، قصي انا قتلته، قصي لقيته بالمطبخ وقتلته، تخيل انا قتله. شو؟ قتلتي؟ لك كيف قتلتي؟ مين قتلتي؟ اتصلتي بالشرطة؟ لك لشو الشرطة؟ لك شو ليش؟ مشان يثبتوا انه هو فات لعنا على البيت وانت قتلتيه دفاعا عن النفس. لك قصي شو هاد اللي بدي اقتله دفاعا عن النفس؟ ولا ناوي تلبسني شي قضية؟ لك انت قلتي لي انه قتلتيه. قصي لك عم بحكي عن الصرصور، تخيل انه كان عم يتمشى قدامي بالمطبخ، يخرب بيته شو مقرف. لك قصي اسمعني كثير منيح، كل شي منظفات ومنظفات ومعقمات بتجيب لي اياهم، ومبيدات حشريه واكياس زباله. قصي ما رح يرتاح لي بال الا لحتى تجيب لي اياهم، لحتى اقضي على كل شي حشرات بالبيت ومسبباتها. عم تسمعني؟ تمام، bye.